بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي الله تعالى تندو كبركة ya kisi aninema chama unyini afe ako ke cidon lafsa mancika Muhammadu bin Abdullah anga folibe bela jelen ce animuso kanini Allah ta'ala fa kan bela jelen be sawabama. Alhamdulillah ambal mau biye ala musai sofaru kalo leflaye biye Saudi ka jatela kunu ankunya fo bisawa okunya filiye kunu kunya Saudi ka telefoloye biye teleflanai malika jate kunu kunye malika munga anu korontonde ye otumana muharamu kalola noye jemine amado nasoro kunu ulafe kalo yera weni bibe dafa bisawala ni kiwera mina nasoro insha Allah nuda nyogon kiloka to kalo tleta anworo yebiye je kalo san kalo wolo flana samba flamuga anworo دعاء اللهم اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم ينتهي الله اهدني نكنده لما اختلف فيه فونيا كرفي من الحق كبوشيما بإذنك نئ الله تعالى كجني لكن لك ملاتشيك إنك كذاك إي الله تعالى تهدي بكن لك من تشاء ما نجائه إلى الصراط المستقيم كتا صراط لنما يا ربي على كان بصوابما فمنو نفوك رنيوانكو أولا أتشيمي على كان بلا أوكا. حديث اليوم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن أم سليم غدت على النبي صلى الله عليه وسلم فقالت علمني كلمات أقولهن في صلاتي فقال كبر الله 10 وسبح الله 10 واحمديه 10 ثم صلي ما شئت يقول نعم رواه الترمذي. الحمد لله أمبل ما حدث فيه حديثا أبكما صلي أو الذكر دوكا كرنجرنيا ما صلي كفلا دون ما تشمع كما كان صلي كفلا ذكر من بفاكتشا أكتشا وني من دو أني من نغير إما. حديثاني أنس بن مالك عليه بالك لأني الله تعالى كجأما أكو أن أم سليم نوي أنسير بمسوي أم سليم أنسير بمسوي أنسير من لمونا تشيدم بلغوني صلى الله عليه وسلم ني بمسوي رياتا كالي تشيدم غدتي على النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا تشيدم كسين مباي فقالت أكو تشيدم علمني كلمات ألا كرا نلا الدنيا كما كان دولة
لدنيا كملا أقولهن كما كمن نبولو في الصلاة وسلكنا فقال تيدن كما صلى الله عليه وسلم كبر الله عشرة كبر الله أكبر فكشنتا وسبه الله عشرة يسوى لفوفنا كشنتا واحمده عشرة الحمد لله فوفنا كشنتا ثم صلي ما شئت كوكوفي إكالة دلفنا فمي من الجائية يقول قال طلبه نعم أو يعني كابي جابي أني هذه سنية إيرانا كسالي كنور مسالي كفلا كرنيرنيما أني ذكرن فنا فوتشوغيا بيكوي هارنا سراون چاما بميندو سبحان الله بسواني سوا الحمد لله بسواني سوا الله أكبر بسواني سوا شين حكي وربي ميندو شيو كوي ngani fana ya shin tantanyi koi ngani fana ya shin tantanyi wadun moya ira kuma dola na jariye ibe bisa wani sawani fo koi o kofe be nintantan fana fo o kuma dola ira fana be saka nintantan fo har be saka dauma jidan flaka ne fo muso qurbani ne sallallahu alaihi wasallam ka subhanallah fo shin tan ka alhamdulillah fo shin tan ka Allah akbar fo shin tan ko kofe aka ala dalifina fami mana jaayi ko ala ba fuko nyame ambayna law tala fi fami ko mala ka di ama ala kan adu hujabi lehera law tala ka di ama toron da kon kan kisika bam wassalamu alaikum.